أولا نقوم ببشر البصل والزنجبيل، وبعدها نعود لإتمام الوصفات. نقوم بتصفية الزنجبيل بأخذ عصير الزنجبيل، نصفيه بمصفاة أو بواسطة أي شاش. نأخذ العصير ونحتفظ بباقي الزنجبيل للوصفة الثانية. ثم نقوم بتصفية البصل ونأخذ عصير البصل. نأخذ ملعقة طعام كبيرة من عصير الزنجبيل، نضيف عليها ملعقة طعام كبيرة من عصير البصل، نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض قبل الاستحمام بحوالي نصف ساعة. ثم نأخذ كرات القطن بهذا الشكل، ونغمس كرات القطن في العصير ويوزع على فروة الرأس جيدا بهذا الشكل. نقوم بتوزيعه على كامل فروة الرأس، ونركز على أماكن تواجد الفراغات والصلع، وهي كذلك هذه الوصفة أنصح بها للرجال للصلع وكذلك إنبات اللحية. نوزع جيدا مع عمل تدليك للفروة، نركز على الفروة دون الأطراف لمدة حوالي 5 دقائق، ونتركه قلت لمدة 30 دقيقة، وبعدها نقوم بغسل الشعر. ويكرر هذا الماسك 3 مرات في الأسبوع، هو آمن للحوامل والمرضعات، قلت الرجال كذلك، وحتى الأطفال الصغار لمن لديهم مشكلة فراغات مقدمة الرأس، فراغات بالشعر من عمر 5 سنوات فما فوق يمكن استخدامها وبكل أمل، ولكن نتركها فقط لمدة 10 دقائق وبعدها نقوم بغسل الشعر. إذا كنت لا ترغبين في عمل هذه الوصفة لوجود البصل بها، يمكنك عمل الوصفة الثانية والمكونة من نحتاج للزنجبيل، باقي الزنجبيل الذي قمنا بأخذ العصير منه. يمكن استخدام بودرة الزنجبيل، لا مانع في ذلك. وكذلك نحتاج هنا لملعقة طعام كبيرة من أوراق المورينجا. المورينجا هنا متوفرة عند العطار، هي متوفرة كذلك. طبعا هي عبارة عن نبات طبي ألبان، أو تسمى كذلك بشجرة الرحمة أو شجرة اليسر، غصن ألبان أو الحبة الغالية أو شجرة الحياة. طبعا لدينا كذلك موضوع أو فيديو مخصص لهذه العشبة الرائعة، أو بما تسمى أوراق شجرة البان، قلت المورينجا. بديل المورينجا هنا يمكن استخدام الريحان أو الياس أو الآس، أو يمكن استخدام إكليل الجبل يزير. نحتاج قلت لملعقة طعام كبيرة، ونضيف عليها حوالي ملعقة طعام كبيرة من الزنجبيل، ثم نضيف كوب من الماء المغلي. نضع مباشرة عليه الماء المغلي ونتركه لينقع من ساعة إلى 2 ساعات. طبعا هنا نحكم إغلاق الإناء حتى لا تتطاير الزيوت المفيدة في هذه المكونات. بهذا الشكل نحكم إغلاق الإناء. طبعا هنا أوراق المورينجا مفيدة جدا جدا للشعر، وذلك لاحتوائها على قوة من الكالسيوم والحديد والزنك، نحاس، بوتاسيوم، وكذلك مكونات أخرى كثيرة، كما أنها معروفة طبعا بالمحتوى العالي من المواد المضادة للأكسدة. هي تساعد على إبقاء الشعر طبعا صحي وكذلك كثيف، وتساعد على تطويل الشعر، ممتازة لإنبات الفراغات وبسرعة. طبعا هنا نترك المنقوع قلت لمدة ساعة إلى 2 ساعات أو حتى ليلة كاملة، وبعدها نقوم بتصفية هذا السائل، نقوم بتصفيته ونتركه إلى أن يكون بحرارة الغرفة.
بعدها نقوم بغسل الشعر بالشامبو، ونستعمل هذا المحلول للشطف النهائي للشعر. يمكن عمله في بخاخ وعمل بخاخ للشعر، أو قلت محلول شطف نهائي للشعر. نكرر استخدام هذه الوصفة مرة واحدة فقط في الأسبوع. إذا كان الصلع وراثي يمكننا استخدامها من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع. غير متوفرة عندك هذه المكونات، ننتقل لعمل الوصفة الثالثة، كذلك هي مفيدة جدا. نحتاج فيها إلى ملعقة طعام كبيرة من زيت الزيتون. يمكن استخدام زيت جوجوبا أو زيت جوز الهند، أو كذلك يمكن استخدام زيت الأرغان. نحتاج للمكون الثاني هو ملعقة شاي صغيرة من بودرة الزنجبيل. نخلط المكونات جيدا مع بعض دائما قبل الاستحمام، نخلطها جيدا. ثم بعدها نقوم باستخدام هذه الوصفة على فروة الرأس في حركات دائرية مع تدليك الفروة باستخدام أطراف الأصابع لمدة 5 دقائق. نترك هذه الخلطة لمدة نصف ساعة، ثم نقوم بغسلها بالشامبو المناسب. تكرر استخدام هذه الوصفة كذلك من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع. لدينا كذلك الوصفة الموالية، نحتاج فيها إلى بيضة. طبعا هنا التنويع في الوصفات، يمكن التنويع ما بين هذه الوصفات إذا كانت كل المكونات متوفرة. نحتاج إلى بيضة في هذه الوصفة، ونحتاج إلى زيت الزنجبيل. طبعا هنا زيت الزنجبيل سبق وقمنا بعمله في القناة، طريقة عمله موجودة في القناة. بيضة ونضيف عليها 2 ملاعق شاي من زيت الزنجبيل. يمكن شراؤه جاهز أو يمكن عمله كذلك في البيت. ونخلط المكونات جيدا مع بعضها، البيضة مع زيت الزنجبيل. إذا كانت الفراغات كثيرة أو يعاني من الصلع، نضيف ملعقة شاي كذلك من بودرة الزنجبيل لهذه الوصفة حتى تكون نتائجها سريعة. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض، ثم نقوم بتوزيع هذا الماسك. دائما نبدأ بالفروة، وكذلك يمكننا توزيع هذا الماسك على أطراف الشعر، ونتركه من 1 ساعة إلى 2 ساعات. بالنسبة لرائحة البيض، يمكن إضافة حوالي ملعقة شاي صغيرة من عصير الليمون أو أي نوع خل متوفر في البيت لإزالة رائحة البيض. نتركه على الشعر، وبعدها نقوم بشطفه جيدا بالشامبو. تكرر هذه الوصفة من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع.